السلام عليكم مستمعينا الكرام، وأهلا ومرحبا بكم أينما كنتم في حلقة جديدة من برنامجكم الفنون في بلادي. ميدي الفنون في بلادي منتصر. ضيفي اليوم حمل عشق الإنشاد والموشحات منذ الطفولة ديالو، حيث بدأ الحكاية ديالو مع الصوت داخل فضاء الكتاب بالمسجد، وهناك اكتشف الموهبة ديالو، تعلم ضوابط الإلقاء والأداء. الخطوات ديالو كانت في البداية بالإنشاد قبل ما ينضم إلى عدد من الفرق الإنشادية ويؤسس فرقة خاصة، فرقة اللي تشرف عليها، وكذلك تكوين حكم هوايات تعلم وتقدم للشباب تهوى هذا المشعل. اليوم احنا سعداء أن نستقبلوا السي محمد الخمليشي. أهلا بك. مرحبا سي عبد الله، شكرا على الاستضافة وتحية لك ولكل مغاربة العالم. رمضان مبارك سعيد وعيد مبارك سعيد أيضا إن شاء الله. وهذه الليلة المباركة شنو تتعني لك أنت؟ ليلة القدر اللي هي خير من 1000 شهر. هي ليلة مباركة كما ذكرتي، كتكون فيها صلاة داخل المسجد المعهودة، لكن تختلف هذه الليلة لأن فيها صلاة حتى حدود صلاة الفجر. قبل ذلك تجتمع الأسر المغربية فيما بينها، كسكسو وما إلى غير ذلك من الأطباق المغربية الجميلة، الجيران كذلك، أبناء الحي، الأصدقاء في ساعات متأخرة من الليل، دردشة حول رمضان الذي مر سريعا، وكذلك إحياء طقوس في بعض البيوت. هناك بعض الطقوس تكون فيها الأمداح، النساء تجتمع بالدفوف وكذلك والزغاريد. باقي هذا الشيء ولا بدا ينقص شوية؟ هو في الحقيقة قل نوعا ما، لكن لا زالت بعض البيوت المغربية تحافظ على ذلك. نتمنى أن تستمر أكثر مما هي عليه الآن. نعم. وهذا الجيل تحاول أنه يحافظ على هذا؟ لا أبدا، هذا الجيل مختلف تماما على الجيل السابق بحكم حتى التكنولوجيا غيرت نوعا ما شيء من فكر الإنسان، من فكر الشباب نوعا ما، لأن ربما أصبح الإنسان مستقل على بعضه. نعم. ملاحظة أخرى حتى في الأعراس، أصبحت بعض القاعات الحفلات تلاحظ أن كل الحضور يعني كل واحد في يده الهاتف ديالو طبعا. لهذا هذا النوع ديال التقسيم شي شويه، هذا هو الجانب السلبي فيه، وأنه ما خلاش ذاك النوع ديال التعايش ما بين الأسر. هناك بعض الناس لا زالوا حريصين على مسألة جميلة جدا، وهي كل الأبناء يضعون الهواتف في مكان، لأنه هو قانون يعتبر داخل البيت. مزيان هذه القضية حتى تصير تلك الجلسة العائلية، ويعني ويكون وأنا أحببت هذه الفكرة جيدا، وأتمنى أن تعوم في كل بيوت المغرب إن شاء الله. البداية كانت معك أنت من الكتاب والمسجد، إلى أي حد هذا الفضاء الروحي ساهم في تشكيل أذنك الموسيقية وصوتك والهوية ديالك الفنية؟ البداية التي اكتشف فيها صوتي كان في البيت قبل الكتاب. الوالدة كنت أقرأ القرآن في البيت، استمعت إليه الوالدة عن بعد، ثم طلبت مني أن أصاحبها يعني المطبخ وأن أقرأ لها متى يسر. كنت أحفظ القليل في ذلك الوقت. بعدها جاءت فرصة دراسة أو لا حفظ القرآن الكريم في فترات العطل المدرسية، وكذلك في فترة الأعياد حيث تكون الدراسة متوقفة. هذه كانت البداية، لكن كما تعرف أن الفنان إذا نفخ الله تعالى فيه روح يعني من الجمال أو الإحساس بالجمال، تكون أشياء أخرى تصاحب تلك الموهبة. مثلا أنا كنت أستمع أم كلثوم وكنت أحس هناك هبة قلبية مثلا تأخذني إلى أو لأذني وعواطفي تميل إلى النغم، ولكن كانت هناك فكرة محتبسة على أن الغناء حرام مبدئيا، وخصوصا في فترة السن اللي أنا لازلت في فترة الصبا. يعني لا يوجد هناك من يؤطر مفاهيمي أو مفاهيم الموسيقى أو موقف الإسلام من الموسيقى. كان هذا النوع ديال التخوف بحكم الوالدين أصلا يعني محافظين نوعا ما، لكن كنت أستمع الموسيقى نوعا ما مختبئ. لم يكن هناك كاسيت أو عندي مقدور مادي لشراء مثلا أشرطة موسيقية أو غنائية، فكنت بالصدفة حصلت على إذاعة مصر، مش قناة تلفزيون، إذاعة مصر. حصلت على برنامج جميل كان يتحدث على الغناء العربي وتاريخه، وكان يعطي بعض الأصوات من أم كلثوم ومحمد عبد الوهاب وأبو العلا وإلى غير ذلك. فكنت أسجل بما يسمى بواحد لاباري تسمى الديكا آنذاك، كنت أسجل مقطوعات أم كلثوم، وأحسست بأن لا يمكن أن تكون الموسيقى يعني لا يمكن أن تنسلخ أو ينسلخ الإسلام عنها، لأن الجمال هو من صنع الله سبحانه وتعالى. الجمال ليس هو شيء موجود فقط،
عنده دور. جمال بصفة عامة، سواء البنايات والعمارات أكيد. والمنازل، نعم. كل ما يحبه الإنسان تحبه الفطرة قبل كل شيء، تحبه الفطرة. فبالتالي كانت تتكون عندي قناعة شخصية على أن الموسيقى لا يمكن أن تكون حراما إلا إذا حرم الشكل الموضوع أو القصائد التي تغنى فيها أو الإيقاعات التي تستعمل فيها. من هنا ممكن أن نحلل أو نحرم المادة الغنائية. فتأثرت كثيرا بسلاطين الغناء العربي، واجتمع التعليم ديال قواعد التجويد مع الغناء العربي، كانوا منسجمين تماما من ناحية التنسيق فيما بينهما. أعطوني واحد الفكرة عامة عن الغناء، والغناء الصحيح إن صح التعبير، وليس الغناء فقط. أعطوني فكرة حول الغناء الصحيح. هذيك الفترة التي استطعت فهم فيها نوعا ما الغناء العربي، بدأت يعني أجول وأبحث حول المطربين السوريين والعراقيين حتى أكتشف الألوان العربية التي تختلف من منطقة إلى أخرى. هذا النوع ديال التعليم الأكاديمي الذي تعلمته أنا لنفسي أو لوحدي عصامي خلق لي روح في التعبير الغنائي أيضا. في بعض الأحيان يصادف الفنان فترات نفسية مختلفة عن الفترات العادية، يكون فيها مش ضروري يكون صوته مثلا صافي. أهم شيء هي الروح إذا فهمت ما حولها، ترجمته بما رأته ولم يراه الناس. وهذا هو دور الفنان، هو أن يترجم مشاعر الناس أو أن يحاكي مشاعر الناس بما أتاه الله وبما علمه الله. وأنا كنت محظوظ أنني استمعت لسلاطين الغناء العربي حتى فهمت الغناء بقواعده، وفهمت الغناء حتى بمحاكاة أرواح الناس، وفهمت أن الموسيقى لا تنسلخ أبدا عن القيم الإسلامية. نعم. دابا نتايا بداية بديتي كمنشد، دابا أنت فنان. نعم. يعني ماشي منشد. شنو الفرق ما بين المنشد وفنان اللي تغني أغاني روحية، تغني الموشحات؟ كثيرا ما سئلت حول هذا الموضوع. شنو تجاوب؟ هو نفس الجواب الذي سأجيب إن شاء الله. الإنشاد هو منحصر في معانيه، بمعنى إذا قلنا الإنشاد لابد أن نتذكر غناء الأطفال في الروض، أو نتذكر الأغاني الجهادية التي كانت تستعمل مع الجنود إلى غير ذلك. فهي ثورية أكثر، حماسية أكثر، وتكون كورال، غناء جماعي أو فردي، غالبا لا تصاحبها الموسيقى ومحدودية المعاني. الفنان هو الصوت الجميل والقصيدة المعبرة أو الشعر المعبر، وإلقاء بتقنية عالية تحسس المتلقي بأنك تزخرف بصوتك حتى تصل إلى قلوب الناس. وتكون آلات موسيقية طبعا تقوم ببعض الأدوار كجوابات الغناء على الصوت أو كجوابات الغناء على الغناء الجماعي. فأنا متيقن ومتأكد بأن الإنشاد هو مفهومه محتبس. نعم. الفنان أفضل لأن نظرتي حول الموسيقى هي أبعد من مفهوم الإنشاد. شنو اللي يجذبك بالضبط الفن الموشحات؟ واش الجانب الشعري، المقامات، أو البعد الروحي والجمالي اللي تحمله؟ كلاهما. البعد الروحي أيضا له دور علي أو على أحاسيسي، لكن الموشح دائما كنت أنا في استماعي للغناء أستمع برزانة، يعني أدقق حتى في الإلقاء وأدقق في التعبير النغمي. عندما نقول التعبير النغمي أتحدث عن نوع القصيدة وكيف يضعها الصوت أو الفنان ليضيف إليها جماليته مع المعاني المكتوبة. ففهمت على أن الغناء ليس فقط صوت فقط، إنما الغناء هو انسجام ما بين جمالية الصوت، التقنيات المؤدة داخل كل جملة، إن كل جملة غنائية عندها قواعد، ولا يمكن للفنان أن يعتمد على جمالية الصوت فقط. وإلا حتى قارئ القرآن عند قراءته إذا مد أكثر من اللازم أو إذا خالف قواعد القراءة يصبح القرآن مجرد كلام ممنهج وليس هناك حكامة تحكمه. إذن قواعد الغناء أو قواعد القرآن هي التي تؤطر المادة الغنائية وتزيل عنها تلك التفاصيل التي لا تصلح للغناء، وتؤطر المجال الذي يصبح مقبولا عند المتلقي. مقبولا ومستحبا عند المستمعين. سي محمد الخمليشي، حنا تنسمعوا اليوم الموشحات تنشعروا، أنا نتكلم بنفسي أنه فن نبيل لكن يحتاج إلى ذائقة خاصة. كيف تفسر هذا الأمر؟ واش تعتقد أن هذا الفن مظلوم إعلاميا وعد
هو مظلوم إعلاميا، لكن الأسباب التي جعلته أن يكون مظلوما أو مظلوم إعلاميا هي حتى المقررات التعليمية. يعني مطلوب منها أنها توضع جانب في التربية الموسيقية، تعرف بالهوية المغربية ليس فقط الموشح، تعرف بالتقاليد المعروفة على حسب كل منطقة، وتتحدث فيها حول تاريخ الموسيقى في المغرب. هذا الجيل هو الذي سيقودنا غدا. نعم. إذا لم نحاول يعني إظهار له الموسيقى وتاريخ المغرب في جانبه الثقافي والجمالي، فهو سوف ينساق إلى موسيقى أخرى مركبة تعتمد فقط على بضع ألحان بسيطة، وربما بعد الموسيقى حتى الألحان غير موجودة، مصاحبة فقط، وحتى الكلمات أصبحت لا تسر القلب ولا تسر الأذن وليس لها وقع على الإنسان، لأن الموسيقى أنا أراها هي عندها وقع على تربية الإنسان. والجيل الناشئ يحتاج منا أن نعرف بالموسيقى بكل ضوابطها، ونعرف حتى كيف دورها على التربية، حتى نقدر على أو حتى نصل إلى مبتغانا، واللي هو نشر الجمال المسموع في دواخل المتلقي. في التجربة ديالك شنو الفرق الجوهري بين أداء الإنشاد والأداء ديال الطرب الشرقي، وفين تتلقى راسك أنت أكثر الآن؟ أنا أجد نفسي حتى في الإنشاد في بعض المقطوعات أجد نفسي على حسب ميولي طبعا من ناحية الألحان، لكن الغناء الشرقي أفضل. الموسيقى مع تقسيمات من بعض الآلات تضيف كذلك استحسان المتلقي، تساعد الصوت على إضافة إبداع أكثر، لأن العزف خصوصا لو كان عزف بديع من المتمكنين دائما يعطيك، يزيد لك في الروح ويزيد يطور لك من مخزونك النغمي. هو صعب الاختيار بينهما، لكن أحب أن أغني مع رفقة الموسيقى. نعم. أنت تأثرت بأسماء كبيرة كما قلتي، أم كلثوم، محمد عبد الوهاب، واللائحة طويلة. واش هذا التأثير كان على المستوى الأداء فقط، ولا على مستوى اختيار النصوص والانضباط الفني واحترام الجمهور واللائحة طويلة؟ في كل سهراتي التي غنيت فيها، وربما قد لا يتفق معي البعض، لكن أنا لا أنزل إلى مستوى الجمهور. أنا أحاول أن أرتقي بذوق الجمهور إلى ذوق ما أختاره في الموسيقى، لأن حتى عندما أحاول أن أضع برنامج للغناء أنتقي جيدا الأشعار وأنتقي حتى الألحان، أحاول أن أبحث عن الألحان التي لها تأثير في نفس الإنسان. وسئلت مرة عن هذا الموضوع، يجب أن تنزل إلى مستوى الجمهور. الآن أصبح الجمهور غالبا منخرط، يعني غالبا ما عندهمش داك الوعي بالنغم الروحي، أو لا بالنغم الذاتي من غير النغم الروحي. فالفنان هو الوحيد الذي يقود أو لا يرتقي بالجمهور بذوقه إلى ذوق راقي. ومع ذلك سبحان الله بعد كل نهاية أي سهرة يأتي الجمهور عندي يقول لي باللي لم أستمع لهذه المادة منذ مدة، أو لأول مرة أستمع لهذه المقطوعة، كيف أجدها في منصات أخرى؟ إذن الجمهور يحتاج منا أن نعطيهم ما هو أرقى وأسمى، لأن روح الإنسان نفخ فيها نوع من القابلية إلى الجمال، فبالتالي ما أعطيته للجمهور يرتقي به إلى النغم. نعم. ملي تتغني شي قصيدة ولا شي موشح قديم، كيفاش أنت تتعامل مع النص؟ واش تبدأ بالمعنى أم بالمقام أم بالإحساس الداخلي اللي تربطك به؟ دائما أركز على الإحساس، لأن القصيدة أو اللحن يجب أن يكون منسجما. لا يمكن أن نغني في مقام موسيقي يتحدث عن الفرح والسعادة أن نتحدث في قصيدته أو في شعره عن الحزن. نعم. مثلا إذا قلنا مالكني هواكم عذبني، إذا تحدثت عن العذاب سواء الحب أو العذاب آخر، يجب أن يوضع في مقام الصبا والذي هو مقام الحزن. إذا استمعنا لفنان يغني قصيدة أو شعر فيه الحب أو الغزل لكن المقام حزين، هذا يعتبر من أفظع الأخطاء. فأنا دائما أحاول أن أجمع بين اللحن والشعر. نعم. ليكون التعبير متكاملا. نعم. التجديد في الموشحات ضرورة حتى تستمر، أم أي تجديد قدر يهدد الروح ديالو الأصيلة؟ تماما. أنا أقول دائما يجب أن نحافظ على قوالب الغناء كما وضعها الكبار. يعني في التخت العربي أنا أحاول دائما أن أغني بالتخت العربي بالموسيقى العربية. أحب آلة الناي، الكمان، العود، القانون. لا أحب الآلات الغربية داخل الغناء الموشحات. حتى الكونترباز عندما أشاهد فنان يغني معه آلة وترية عربية، لكن الكونترباز مثلا
بالبيانو أو بالأورغ لا أحب هذه المسألة. أعتبر أن الباز الذي يقدم هو مزيف نوعا ما، لكن الكونترباز يعطي تلك الروح للموسيقى. فأقول دائما ربما يكون التجديد ماشي في القصائد، ربما بعد المقطوعات تكون فيها إضافات صغيرة حتى لا تفتقد القطعة روحها الأصلية. كيفاش يمكن نقدموا الموشحات الآن للشباب ديال اليوم بطريقة اللي محافظة على الأصالة ديالها وتتواكب العصر نظرك نتايا؟ الاستوديوهات الحالية، الاستوديوهات الموجودة حاليا أصبحت يعني عالمية. إذا غنينا أو سجلنا قطعة في الاستوديوهات الموجودة والمواد التي موجودة عندهم الآن، هي تعطي نغم مختلف عن سابق التسجيل. أنا كما قلت قبل قليل أنا لا أعارض إضافة آلات أخرى، فهي تقتل تلك المادة. نعم. لأن التعبير فيها يصبح ازدواجيا. أنا أحب أن يبقى الموشح كما وضعه، كما كانت أصوله، ولا يمكن التجديد بالإضافة لكلمات أخرى، حيث لا نمتلك حاليا شعراء أكفاء اللي ممكن يعطيونا موشحات تستحق التلحين. استمعت للعديد من الموشحات الجديدة لكن لا تؤثر على الروح، فقط هي جمل بسيطة جدا حاولوا أن يضيفوا لها تلك اللمسة العربية لكن لم ينجحوا في ذلك. أحب أن أحافظ على التراث العربي فقط. نعم. اشتغلتي أيضا في التدريس مع دار الفنون، شنو تعني لك هذا نقل هذا الفن للأجيال الجديدة؟ شنو تعلمتيهم؟ شنو كنتي تتعلمهم؟ في البداية كنت متوقع بأن ما غاديش ننجح. لماذا؟ لأن قلت كيف يعقل أن أدرس في قسم فيه من الأطفال والشباب وأتحدث لهم عن تاريخ الموشح، كيف سيقبلون ذلك؟ هذا كان عندي سؤال وكان تحدي في نفس الوقت. لكن في بداية الحصص مع مرور الوقت، ولو أن باش تدرس مادة الموشحات صعب شوية، حتى باش تفسرهم لغويا وتتكلم معهم على تاريخ الغناء، ما معنى الموشح، كيفاش ممكن أديو جملة موسيقية بطريقة صحيحة ولو مع نفس صوت جميل ونقحموه مع الكورال حتى يبان غناء جماعي. وفي الحقيقة بعدها أحب المادة حبا كبيرا. تأكدت بأن المسؤولين في وزارة الثقافة والإعلام أيضا يجب أن يهتم بالمجال التراثي العربي المحض، لأن لو أعطيت له الفرصة وتم نقله بالطريقة الصحيحة أكيد أن غنشوفوا أصوات من جيل جديد آمنوا بالمادة وفهموا على أن تاريخ الغناء العربي هو روح وجمال ورسالة، ثم سنصل إلى مبتغانا اللي هو نشر الجمال المسموع دائما. نعم. واش نقدروا نقولوا أن الموشحات ليست فقط واحد القالب غنائي، بل هي مدرسة في الانضباط الصوتي طبعا، الثقافة الموسيقية والارتقاء بالذائقة. الارتقاء بالذائقة هذا عنصر أساسي وهي قوة الموشح. لكن الموشح كما وضعه الأستاذ صباح فخري رحمه الله أعاد لكل المقطوعات الغنائية التي لم يكن يعرفها الجميع حتى في الشرق، إلا بعد الزوايا والتكايا في سوريا كانوا يمدحونها بشكل بسيط جدا، لكن حتى المنشد الكبير رحمه الله الأستاذ حسن حفار الذي غنى جميع الموشحات بدون استثناء، صباح فخري في فترته أعادها بالشكل المباشر على المسارح نجحت بشكل فظيع. صباح فخري مدرسة قائمة بذاتها، مدرسة طربية نغمية تربوية بامتياز. والموشح معناه الحقيقي هو الزركشة، الإضافة على قافية اللحن. عندما نسمع الموشح نسمع هناك آهات وليالي، هي إكمال أو لا إتمام للجملة فقط، تسمى الزركشة وهي قلادة أو إضافة جمالية على الإنسان. الموشح مدرسة متكاملة الأركان. من خلال تجربتك شنو اللي صعب بزاف أداء الموشحات؟ واش نتحكموا في المقام، سلامة النطق، الإحساس، أم الحفاظ على روح النص؟ سلامة النطق والإحساس والابتهال اللي هو الموال أصعب ما يوجد في الموشح وفي الغناء ككل. واش تشعر أن الفنان المتخصص في الطرب الشرقي والموشحات بحالك نتايا تحتاج إلى صبر مضاعف، لأن هذا الفن ما تمنحش النجاح السريع لكنه تمنح واحد القيمة فنية كبيرة؟ سي محمد، أنا 15 سنة أو 17 سنة عاد تمكنت نوعا ما من الموشح، مما يدل على أن مدة أو سنوات طويلة.
شكرا لك على هذه الدردشه الجميله وعلى هذه الرحله في عالم الانشاد الموشحات والطرب العربي الاصيل. نتمنى لك المزيد من التعلق والعطاء في خدمه هذا الفن الراقي، وانا كنت سعيد اليوم في هذه الليله المباركه تكون ضيف ديالنا في فنون في بلادي. شكرا لك. وانا اسعد سي منتصر، وهذا يوم مبارك، عيد مبارك سعيد على كل مغاربه العالم. امين، وكل الامه الاسلاميه اللي تسمعوا الميديا تا هما. الى اللقاء.